السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله هو الفيديو الاول اللي غندير بالنسبه للطلبه الاس 2 ايكونومي. آه، هو في الموديول الالجبر غنتكلم على الماتريس انفيرس، كيفاش غنديرو نحددو لا ماتريس انفيرس. المهم لا كاستيون كتكون في ديتيرميني لا ماتريس انفيرس، كالكولي لا ماتريس انفيرس سي ليكزيست، لان ماشي اي ماتريس عندها الانفيرس ديالها. غنشوفو بعدا البريمير كونديسيون. اول حاجه خصني نعرفها واش هاد لا ماتريس هادي واش انفيرس او نو، واش عندها المقلوب. الانفيرس هو المقلوب، واش عندها المقلوب ولا. غنجي نحسب انا الديتيرمينون ياك ديال هاد الماتريس عندنا جوج طرق باش باش كنحسب الديتيرمينون. نخدمو بجوج. الطريقه الاولى واللي عجبتو شي وحده يخدم بها، ولا اللي كيشوف الاستاذ ديالو كيخدم بشي طريقه يخدم طريقه الاستاذ ديالو. الطريقه الاولى هي هذه كلاسيك، هي اللي كنتو كتعرفوا حتى في الليسي. نشوفو نديرو هكا، نجيو لو كنجيو هنا هادي عندي بلوس موان بلوس. كاع لي ماتريس كيكون عندي كنبداو هذا سيني عنده بلوس موان بلوس، عاود هذا موان. دونك الا كان هذا بلوس غيكون هذا بلوس، هذا موان، هذا بلوس. دونك غتكون عندي بالنسبه لهادو غتكون عندي بلوس موان بلوس، وهذا هذا غيكون هو موان بلوس موان. المهم مكيبانش دابا حتى ندوز الكوماتريس. وكنجي المره الاولى غندير بحال هكا. بغيت كناخد هذا اللي عندي هنايا، هذا شنو هو كناخدو كنديرو هنا بالسيني ديالو. انا بلوس غناخدو هو بلوس ياك، غناخدو وكندير هادو واخا. شنو كندير؟ كنجي كنضرب على هذا وهذا صاي. كنجي نكتبهم هنا، نكتبهم بالصفر، كنكتب داكشي اللي بقى. شنو بقى؟ بقات لي دو معاها موان زان، وعندي موان دو معاها واخا. عاود غندوز مرة أخرى، ندوز للثاني. الثاني اش عندي هنا؟ عندي موان زان، يعني كناخدو بالإشارة ديالو. غندير هنا موان ياك، ونمشي نشوف شنو غتعطينا. شنو أنا في هاد لا لين هذا راني في هذا ياك، كنضرب على السطر اللي فيه داك الكوفيسيون اللي فينا مع الكولون تا هو لين والكولون. كنشوف شنو كيبقى لي. كتبقى لي دو، كتبقى لنا شنو؟ كتبقى لنا هادي وهادي جوج مع واحد، والتحت ناقص جوج مع ناقص واحد. واخا غندوزو دابا شنو غنمشي للثاني اللي هو هذا، كناخدو بالإشارة ديالو. الإشارة ديالو بلوس وهو موان دو، وكنعاود نفتح هذا وكنمشي نضرب على السطر اللي كاين فيه والكولون اللي كاين فيه، اللي هو هنا غيكون هو وهذا وهذا مرة أخرى. يعني شتو هاد الكولون هذا كيتضرب ضربنا عليه في كل الحالات، يعني كيبقاو لنا غير هادو. كل مرة كناخدو كنزولو سطر. نبقى لنا شنو بقى لنا؟ ضربنا على هذا وهذا، بقات لنا شحال؟ جوج معاها واحد، وهنا جوج وناقص واحد. مزيان. دابا غنحسبو هادشي. كثرت من لي كولور غير باش تعرفو شنو كنا كنديرو. دابا شنو كنديرو؟ كناخدو هادي هادي بعدا سينا غتكون بقى هي بلوس بلوس تبقى هي هادي. غناخدو دو ياك فوا موان زان موان موان دو فوا موان زان، وكنسد. عاود عندي هنا موان زان هي موان، وغنديرو شنو؟
2 fois moins 1 أنا ندير هذا هكا. قلنا 2 fois moins 1 moins عاود واش عندي هنا moins 2 fois 1 moins 2 fois 1 نسد ونجي لهنا عندي شحال بلوس موان هي موان 2 وتكون عندنا عاود 2 قلب بلاصه باين على انه تكون عندي 2 fois moins 1 moins 2 fois 1 واخا هذه شحال هي 2 fois هي moins 1 moins 2 moins عندنا هنا 2 moins 2 fois moins 1 هي 2 مع هذه هي moins 2 عاود هنا moins 2 هنا موان مع الموان هي موان وهنا تولي لنا موان 2 هاكا نكتبها. كنديطاي بزاف لان باش تعرف لي كالكول شنو كندير فيهم. هنا عندنا موان 2 غتكون عندنا 2 فوا موان 1 هي موان 2 وعندي عاود موان 2 فوا 1 هي موان 2 وكتبقى لنا شحال هي موان 4. هذه هي موان 2 بلس 2 هي 0 غندير موان مكاينش فرق ولكن باش موان 0 وهنا غتكون عندي موان 2 ياك فوا موان 4 دونك ايكال موان 4 بلس 8 ايكال 4 دونك ديتيرمينون ايكال 4. مزيان ندوز نحسبها بطريقه اخرى باش تكون هذه واضحه. اللي كان عنده شي مشكل ولا هذا ما فهمش شي حاجه من الكالكول ممكن انا نعاود نصيفط له فيديو لهذا يخلي لي ميساج ونشوف. الطريقه الثانيه غناخذ الترميم ديال ا لان هذه سميناها ا كنكتبو هكا كنجي كنكتب ديتيرمين هنا واحد موان 2 غنكتب موان 2 2 اي موان 2 غنكتب 1 موان 1 شوف هذاك وغناخد نجي ناخد هادو بجوج هادو غناخدهم نحطهم هنا هي 1 اش عندي 1 موان 2 من بعد 2 شنو 2 بعد موان 2 واخا شنو كندير اقل عاود نجي مره اخرى شوف كل مره عقل كنبدا من اليسار غناخد غناخد هذا ناخد هذا ناخدو صفر اللي كيبان لك فيه ثلاثه ديال الارقام ثلاثه ديال الكومبوزون واحد جوج ثلاثه عاود هذا كناخد غير اللي فيهم ثلاثه اللي ديالهم فيهم ثلاثه عندي ثلاثه ياك نحسب هادو هذا نقول لكم كيفاش كنحسبوهم كناخد كندير 1 فوا 2 فوا موان 1 حالي 1 شنو قلنا ناخد الصفر نكتبهم بالصفر واخا ما عجبنيش هاد اللون بالصفر مي لا نكتبهم بالاخر بالزرق. شنو كندير دابا هادو الصفر 1 فوا 2 فوا موان 1 ياك بلس 2 فوا موان 1 فوا موان 2 موان 2 هي هادي بلس عاود 1 فوا 1 فوا موان 2 ياك الاولى الثالثه وكنزيد وكندير موان صافي. نحسب هادو كل وحده كنحسبوها بوحدها عندنا هادي برودوي ديالهم بوحدهم هادي بوحدهم هادي بوحدهم غادي نحسبهم عاد نمسح نحسبهم ونمسح
باش نبقاو فين نكتبو الاخرين. قلنا اجينا هادي شحال، مازال ما ساليسه، مازال خصني نحسب شي حاجه اخرى هنا. هادي شحال تعطينا، هي كل وحده غنمسحها ونعوضها بداكشي اللي كتساوي. هادي هي شحال 1 فوا 2 هي موان 2، سي هي موان 2. واخا عاود هادي هي موان 2 فوا موان 2، موان 2 فوا موان 2 هي 4، نكتبها بلس 4. وهنا عندي موان 2، 1 فوا 1 فوا موان 2 هي موان 2. دونك غادي نمسح هادشي سي ستة. دونك دابا هادي هي البروميير. نجي هذا الاول نسميهم شي اسماء اخرى. هذا نو ما نقولوش غنقولو هذا الفا، هذا بيتا، هذا غاما. هذا شنو هو اللي يجيب لنا الفا؟ نو هذا اللي عطانا الفا، هذا اللي عطانا بيتا، هذا عطاتنا غاما ياك بالبرودوي. ومن بعد كنجيبو ياك هذا البرودوي بيتا هو هذا البرودوي، غاما هو هذا البرودوي هذا. مزيان غنجي لهنا وكندير موان. واخا دابا غناخد اخرين، غناخد وحدين اخرين، ناخدهم بالاحمر. غناخد عاود لي كولون الثاني، ناخد هذا لي دياغونال، ناخد شوف بالزرق، ناخد الاحمر. غير اللي فيهم ثلاثة، دوزيام تروازيام اللي فيهم تروا كومبوزون. كنجي ندير نكتبهم دو كيما درنا قبيله. موان دو فوا دو هي موان كات، فوا ان هي موان كات، موان كات. واخا موان دو فوا موان زان هي جوج، خليها بلوس دو. موان زان فوا ان هي موان زان فوا دو هي موان دو. سي بون. هادي مع هادي هي موان كات، مع هي زيرو موان، هادي مع هادي زيرو، لقينا موان كات، موان كات سي كات اكزاكتومون هي اللي كنا حسبنا قبيله، لقيناها هي موان كات. فوالا احنا لقينا ديتيرمينون هي كات. عندك ماشي ما خصكش تصاوبهم بجوج باش تبدا تصاوبهم بجوج. شوف اللي بانت لك ساهله وشتيها انها تمام معك مزيان، هي تخدم هي هاد الطريقه، هي هاد الطريقه هادي. اذا من بعد ما حسبنا الديتيرمينون ولقيناها كتساوي 4، اذا لا ماتريس اي انفيرسيبل، هذه هي لا ماتريس ا. دونك عندنا ديتيرمينون دو ا ايغال 4 ديفيرون دو 0، دونك نون نول. دونك لي انفيرسيبل غنحسبوا هاد لا ماتريس انفيرس. باش نحسبوا لا ماتريس انفيرس خصني تكون عندي بعدا الماتريس ترونسبوزي. كاين كل واحد كيفاش كيبغي يخدم، كاين اللي كيبدا بالترونسبوزيسيون عاد كيدير الكوماتريس، وكاين اللي كيدير العكس. لي دو ميثود صح. غنمشي ندير ترونسبوزيسيون ديال ا. شنو هو الترونسبوزيسيون؟ الترونسبوزيسيون هو كانت عندك لا ماتريس فيها دي لين 1 2 3، لي لين غيوليو دي 1 2 1 غيوليو دي كولون. هذا بريمير لين هو هذا، غنردوه هنا. واخا نكتبو عندي هو 1 ياك، هو 1 موراه 2 موراه 1. غنجيب دوزيام لين هو هذا، غنرجع نديرو هنا اللي هو 1 2 موان 1. تروازيام هو هذا، غنجي نديرو هنا هو 2 نو موان 2 موان 2 موان 1. صافي هذه هي لا ماتريس ترونسبوزي. مور لا ماتريس ترونسبوزي شنو كندير الكوماتريس لا ماتريس ترونسبوزي. الا درت العكس كنحسب الكوماتريس بنفس الميثود، غير هو غندير الكوماتريس دو ا، كوماتريس دو ا من بعد غندير ترونسبوزيسيون ديال الكوماتريس. نبداو هكا باش تصاوبوهم صحاح، من الاحسن تكتبو هكا. غنجي لهنا وغندير هادو هكا، هادي هنا وهادي هنا، هادي هنايا هكا، هادي هكا. اوكي
بعد نقولكم شنو خصنا نديرو. المهم غنكتبو هادي هكا فوالا. من بعد شانجي هنا شنو قلت لكم قبيله في الديترمينون، هادي كتكون سين ديالها بلوس، دونك هادي غتكون بلوس موان بلوس، عاود هنا موان بلوس موان، وهنا بلوس موان بلوس. واخا شنو باش غنعمر هادشي غادي تشوفو معايا دابا مزيان. كنجي انا في هاد البوزيسيون هادي غنضرب على هذا وهذا، كنضرب على هذا وهذا، كنشوف داكشي اللي بقى لي كنحطوه. شنو بقى؟ نسحب هذا الشيء، بقات لي جوج ناقص جوج، جوج موان دو، وهنا موان زان موان زان. واخا نشوف الثانية. الثانية شنو ندير فيها؟ الثانية بعدا سين موان شنو غنضربو؟ راني هنايا غنطول شوية مي أحسن هكا باش تفهموها. غنضرب على هذا وهذا، شنو بقى لي؟ بقات لي هنا هكا. غادي نمسح هادشي، شنو بقى؟ كرة باينة، غتبقى لنا بقات ضربنا على هذا وهذا، بقات لنا ان موان دو ان موان دو، ولتحت موان زان موان زان. بنفس الطريقة هنايا شنو غتبقى لي؟ ان ان موان دو، هنايا بقالنا ان موان دو وموان زان، نو بقات لنا ان موان دو، دابا دو موان دو، دو موان دو. هنايا غنضرب على هذا وهذا، تبقى لي شنو؟ دو موان دو، مشي معاها ان، هاد الان هادي مع هاد الموان زان هادي، قبيله كانت مع هادي موان زان. واخا عاود هنايا نضرب على هذا مع هذا، تبقى لي شنو؟ ان موان دو، هاد الان مع هاد الموان دو، وهاد الان مع هاد الموان زان، ان مع موان زان. باش منفوتوش. واخا عاود هنايا غنضرب على هذا وهذا، تبقى لي فوق ان موان دو، ولتحت دو اي موان دو. هذا مزيان. نجي لهنا عاود غنضرب على هذا وهذا، تبقى لي دو دو ياك، مع التحالة شنو فيهم؟ يعني ضربنا على هذا وهذا، بقات لنا دو دو و ان مع الموان زان. عاود هنا كذلك غنضرب على هذا وهذا، تبقى لي شنو؟ ان ان مع دو دو. عاود هذا مع هذا، نو هنايا هذه ولات بقات لنا ان مع الان، وشنو لتحت؟ ان مع الموان زان. هنا ضربنا على هذا وهذا، قلت لي هذه وهذه وهذه وهذه. هنايا هذه وهذه مع هذه وهذه. الثالثة غتبقى لنا ان ان، ولتحت جوج جوج. فوالا دابا يبقى لنا غير نحسبوهم. نجيو كل مرة نحسب وحدة، كل وحدة فيهم غادي ندير شحال كتخرج لنا. واخا الأولى دو فوا موان زان هي موان دو، موان دو موان دو هي موان كاط. الثانية موان زان ان فوا موان زان هي موان زان، موان زان موان زان موان دو هي موان تخوا. الثانية غتكون عندنا موان دو، موان دو ان فوا موان دو هي موان دو، موان دو بلوس كاط، لأن غتكون عندك دو فوا موان دو هي بلوس كاط هي دو. هنايا عاود كذلك غتجينا هي دو موان دو بلوس دو هي زيرو. هنايا غتكون عندك موان زان بلوس دو هي ان. هنا غتكون عندك موان زان ان فوا موان دو، موان دو بلوس كاط هي دو مرة أخرى. من بعد غتبقى لنا دو فوا موان زان هي موان دو، موان دو هي
موان 4. هنا موان 1 هي موان 2. وهنا شكون عندنا 2 موان 2 هي 0. دونك غادي نجي دابا نشوف شحال غيخرج لي هنا. موان 4 مع البلوس غتعطينا موان 4. موان 3 مع الموان هي 3. 2. وهنا شكون عندنا 0. هنا 1. وهنا 2 مع الموان اللي هنا تفهم هي موان 2. وهنا غتكون عندنا موان 4. 2. علاش 2؟ لان عندي هنا الموان وهنا 0. سي بون. هذه هي لا ماتريس انفيرس. نو هذه هي الكوماتريس مازال ما سالينا ما وصلناش لا ماتريس انفيرس. غادي نكوبيها هذيك لهنا هكا نمشيو ندوزو لهنا. هي هذه كوماتريس اللي لقينا. بغيت نكتبها كيما وصلنا لها. باش نربحو الوقت. هذه شنو هي كوماتريس. هذه الكوماتريس لا ماتريس ترونسبوزي. واخا دونك دابا الماتريس انفيرس شنو غتكون؟ ا موان 1 هي هي 1 سور ديتيرمينون دو ا. علاش كنا كنقلبو على ا خصها تكون نون نول مضروبه في الكوماتريس ديال ا ترونسبوزيسيون اللي هي هذه كنا لقيناها هي 1 كار هي 4. دونك هي 1 كار غتبقى لنا الماتريس ترونسبوزي هي موان 4 3 2 0 1 موان 2 موان 4 2 0. اللي بغا يزيد يحسب غادي يدخل هذه لهنا غتولي لنا يضرب موان 4 في الانكار و 3 و 2 كلهم غيتضربوا في 1 على 4. كاع هاد لي كومبوزون غيتضربوا في 1 على 4. هكا نكونوا سالينا وصلنا الماتريس انفيرس هي هادي. المره الجايه غنشوفوا الاستعمالات ديال الماتريس انفيرس مع السيستم. السلام عليكم.